سالو لي زامي، اليوم ان شاء الله غنبداو سلسله شروحات ماده الرياضيات للمستوى السابعه اعدادي. كيف ما كنعرفوا انه الانتقال من السلك الابتدائي الى السلك الاعدادي كيواكب مجموعه من التغيرات، اهمها التغيير في منهجيه التدريس. اول حاجه غادي يكتشفها التلميذ او لا التلميذه هو طريقه تلقين الدروس اللي ولات باللغه الفرنسيه. غالبا التلميذ كيواجه صعوبة في التأقلم مع الدروس نظرا أنه مولفش على لي مو تكنيك ديال لي ماتيير سيانتيفيك، ومن هنا كتجي صعوبة فهم الدروس. داكشي علاش هاد لاشين جات باش تبسط لكم الدروس وتحصلوا على دي بون نوت. اذا لنبدا على بركة الله. نبداو بلو بروميير بارتي من لي كور ماتيماتيك، لو بروميير épisode ان شاء الله. Premier cours sous-titre les nombres décimaux positifs et les opérations. كيف ما كتلاحظوا معايا لو تيتر هنا كيتكون من دو بارتي. لو بروميير بارتي concernant les nombres décimaux positifs الاعداد العشريه، وكيف ديجا قرينا انه العدد العشري كيتكون من دو بارتي، لا بارتي انتيير اي لا بارتي ديسيمال. بحال مثلا 1.6 لا بارتي انتيير هنا هي واحد، ولا بارتي ديسيمال هي 0.6. وبالنسبه لا دوزيام بارتي من لو تيتر سي لي زوبيراسيون. بالنسبه لي زوبيراسيون ماتيماتيك اللي عندنا كاينه لا ملتيبليكاسيون الضرب، لا ديفيزيون القسمه، l'addition الجمع، الطرح هو la soustraction. Les axes qui va traiter au niveau ce cours كاينين 4. suite d'opérations sans parenthèse، متتالية العمليات بدون أقواس. suite d'opérations avec parenthèse، متتالية العمليات بأقواس. et la distributivité et la factorisation d'une expression، يعني النشر والتعميل. بالنسبة لو بروميير اكس لي سويت دوبيراسيون سون بارونتيز، متتالية العمليات بدون أقواس. il y a une règle كتقول pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse il faut commencer par les multiplications et les divisions. Ensuite on termine par les additions et les soustractions dans l'ordre où ils sont écrits de gauche à droite. يعني باش نقوموا بواحد المتتالية ديال العمليات اللي بدون اقواس، يعني هنا واحد العمليه ما فيهاش اقواس، كنبداو بالعمليات ديال الضرب والقسمه، من بعد عاد كنديروا العمليات اللي عندنا ديال الجمع والطرح. هو بالنسبه للعمليات ديال الجمع والطرح كنقوموا بهم في الترتيب اللي مكتوبين لينا، يعني من اليسار الى اليمين. نخدمو هاد ليكزامبل جميع. قالك calculer a égale 1,6 plus 2 fois 3,2 moins 1,2 moins 3. كيف كتلاحظوا معايا عندنا هاد سويت دوبيراسيون فيها l'addition, multiplication et la soustraction هنا وهنا. إلا جينا نطبقوا القاعده غادي نخدمو بلي ملتيبليكاسيون اللي عندنا لي ديفيزيون هما الاولين. كيف كتلاحظوا معايا هنا عندنا لا ملتيبليكاسيون، هنا ما كايناش لا ديفيزيون دونك ماشي مشكل، غنخدموا بعدا لا ملتيبليكاسيون هي الاولى. يعني غادي نديرو a تساوي 1,6 plus 6,4 moins 1,2 moins 3. يعني قمنا بالعمليه الاولى اللي هي الضرب. ما يمكنش لينا نديرو 1,6 plus 2، لا غنخدمو 2 fois 3,2 حيتاش القاعده كتقول il faut commencer par les multiplications. دابا ولات عندنا سويت دوبيراسيون هي 1,6 plus 6,4 moins 1,2 moins 3. كيف كتلاحظوا ولا عندنا هنا هي لاديسيون اي لي سوستراكسيون. دونك غادي نقوموا بها عادي، غير هو غادي نمشيو بالترتيب اللي مكتوبه لينا من اليسار الى اليمين. اذا غادي نديرو 1.6 زائد 6.4 غتعطينا هي 8، وغادي نكملو العمليه كيف عندنا. هي 8.1 8 ناقص 1.2 ناقص 3. دابا غادي نديرو 8 ناقص 1.2 غتعطينا هي 6.8 ناقص 3.
ودابا نقوم باخر عمليه اللي هي 6.8 ناقص 3 تعطينا 3.8. كنتمنى تكون العمليه واضحه. يعني كانت عندنا سويت دوبيراسيون فيها لاديسيون الملتيبليكاسيون اي سوستراكسيون. تبعنا القاعده وخدمنا الملتيبليكاسيون هي الاولى، وعاد قمنا بلاديسيون لي سوستراكسيون ولكن في الترتيب اللي مكتوب لنا فيه من اليسار الى اليمين. ندوزو لا دوزيام اكس من هاد لو كور لي سويت دوبيراسيون افيك بارونتيز. دابا عرفنا كيفاش نخدمو عمليات بدون اقواس، دابا غادي نشوفو كيفاش نخدمو العمليات باقواس. نقراو لا رègle كتقول pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèses on commence par les calculs entre parenthèses. يعني غنبداو باللي كالكول اللي عندنا داخل الاقواس. on effectue ensuite les multiplications et les divisions. من بعد كنقوموا بالعمليات ديال الضرب والقسمه، واخيرا les additions et les soustractions. كنظن بلي القاعده واضحه. نعاودو من الاول. pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèses باش نقوموا بمتتاليه العمليات باقواس on commence par les calculs entre parenthèses. كنبداو بالعمليات اللي بين الاقواس. on effectuait ensuite les multiplications et les divisions. وكنقوموا من بعد بالضرب والقسمه. et enfin les additions et les soustractions. نخدمو exemple. calculer b égale 1,6 fois 38,5 moins 14 plus 0,8 plus 0,08 fois 0,4. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا عندنا سويت دوبيراسيون، كاين عندنا الملتيبليكاسيون، كاين عندنا واحد لوبيراسيون اونتر بارونتيز، كاين عندنا لاديسيون، كاين عندنا عاوتاني هنا واحد لوبيراسيون اونتر بارونتيز. وهذه واحد الملاحظه هنا، فاش كيكون عندك البارونتيز واحد العدد العمليه اللي كاينه هي الضرب نقدروا ما نكتبوهش الا كانوا عندنا الاقواس. اذا غنتبعوا القاعده اللي عندنا اللي كتقول بلي خاصنا نبداو بالعمليات اللي عندنا داخل الاقواس. هنايا العمليات اللي عندنا داخل الاقواس هي 38.5 ناقص 14 و 0.8 زائد 0.08. اذا غادي نخليو ديك 1.6 كيف ما هي وديك 0.4 كيف ما هي، وغنبداو بشنو اللي عندنا داخل الاقواس. يعني غتعطينا 1.6 مضروبه في 34.5 زائد 0.88 مضروبه في 0.4. كما كتلاحظوا خدمنا داكشي اللي عندنا داخل الاقواس. ولات عندنا العمليه كالتالي: 1.6 مضروبه في 34.5 زائد 0.88 مضروبه في 0.4. دابا هنا طحنا في une suite d'opérations sans parenthèse. يعني غنطبقوا القاعده الاولانيه ديال on effectue les opérations ديال multiplication et division. après كنقوموا بالعمليات ديال l'addition et soustraction. اذا غادي نقوموا بالعمليه ديال 1.6 مضروبه في 34.5 هي الاولى و 0.88 في 0.4 من بعد غتعطينا هي 55.2 زائد 0.352. دابا ولات عندنا هي عمليه وحده ديال لاديسيون غادي نقوموا بها عادي، غتعطينا هي 55.552. يعني كيف ما لاحظتوا معنا قلنا القاعده عادي جدا، كنقوموا بالعمليات اللي عندنا داخل الاقواس ومن بعد كنتبعوها بلي ملتيبليكاسيون، ولا الا كانت عندنا مثلا هنايا في بلاصه هذا الضرب كانت عندنا الديفيزيون كذلك غنقوموا بها هي الاولى، ومن بعد صافي كنقوموا بعمليات الجمع اللي بقات لينا. يعني كنطبقوا هي القاعده كيف ما هي وكلشي كيكون صحيح.
كنظن بلي غادي نوقفوا هنايا، ونكملوا تتمة ديال لو كور في ليبيزود الثانية ان شاء الله.